Salut les amis, bonsoir et je vous parle dans cette vidéo sur la notion d'entreprise et je veux féliciter tous les amis qui suivent cette chaîne et n'hésitez pas de s'abonner et aimer la chaîne pour recevoir des nouvelles de la chaîne. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas de les poser et je vais essayer de répondre à votre question. L'entreprise est constituée d'ensemble de services d'administration, production, maintenance, magasin, services de métrologie et de logistique. Ici, pour l'administration, يعني هاد الادمنستراسيون هذه هي مكلفة بالعلاقات الخارجية مع لونتربريز، مع الشركة، و لاسورونس ديال لا كاليتي ديال الشركة، يعني أن جميع العلاقات من بينها العلاقات بين الشركة مع الشركة أخرين ولا الشركة مع لي كليون ديالها، يعني هاد لادمينستراسيون داخل هاد لونتربريز هادي هي مكلفة بالعلاقات الخارجية والداخلية. أما بالنسبة لا برودكسيون هو واحد سيرفيس مكلف بالإنتاج. في هاد السيرفيس هذا عندنا بزاف ديال المراحل اللي كيمروا منهم البرودوي. يعني في لا برودكسيون كيكون فيه لي ماشين و لي بيرسون، يعني لي بيرسون اللي هما تيخدموا في هاد لو سيرفيس هذا ديال لا برودكسيون، و فيه بيان سور لا ماتيير. المراحل اللي كيدوز منهم المنتوج هو لا بوزي ديال لا ماتيير، كتعبر لا ماتيير في هاد لوكا ديال لي زاندستري فارماسيوتيك، يعني لا بوزي الميلونج ولا الغرانولاسيون في لا ماشين، لا كومبريسيون، لو بيليكولاج، لا ميز سو بليستر، عاد كونديسيونمون سيكوندير اللي كيدار في نوتيس اي اتوي. هذا هما المراحل اللي كيدوزو في لا برودكسيون. اما بالنسبه لا مانطونونس اش فيه لي سيرفيس ديال التريتمون ضو، تنقية الماء اللي كنديرو بيهم الميلونج في لا برودكسيون. كينقيو داك الماء، يحيدو منو لي ميكروب، يحيدو منو المواد العضوية و الحمضية. يعني الحمضية كتاخد واحد لا فالور اللي هي اونتخي ديال لي نورم اكي بور لا فابريكاسيون. و السيرفيس ديال تريتمون دلو و السيرفيس ديال تريتمون دلير. تريتمون دلير كيف ما كتعرفوا اخواني ان الهواء الطلق هو عامر بلو بوسيير الغبرة. يعني ملي كان كيدخل الا مثلا باغ اكزومبل الا خدمنا في واحد لاصال اللي هي ما تريتاتش، ما درناش التريتمون دلير، يعني
هاد لير هذا يقدر يكونطاميني لينا لو ميديكامون. دونك il ne soit pas entré dans les normes requis. يعني التريتمون د لير تا هو واجب اللي هو كيدار بيان سور في لي ماشين و بيان لي سيتي سونطرال دو تريتمون د لير. كتكون من مجموعة من الفلترات ذات مايل، يعني ذات ثقب مختلفة، كتخلي كدوز لينا لداخل لي الصال ديال لا فابريكاسيون واحد لير اللي هو نقي خالي من الغبار وصالح للإنتاج. و هاد سونطرال دو تريتمون د لير هادي حتى هي كتخدم على حساب الفصول. مثلا في فصل الصيف كتحاول تريغوليزي لا طومبيراتور لوميديتي دون لي صال اللي هي باغ اكزومبل 20 دوغري سيلسيوس اللي كتخليها 20 دوغري سيلسيوس ديما. في الصيف كيخدموا لي باتري اللي هما فيها لي باتري اللي هما كيبردوا هذاك الجو اللي جاي من برا، حيت في الصيف كيكون سخون، ولكن في الشتاء كيكون برد. هذاك الهواء اللي دخلاتو اللي مصاتو بارد كتحاول تسخنو بيان سور بلي ريزيستونس. كتدخلو لي صال واحد الطومبيراتور اللي هي 20 دوغري 20 درجة. وسيرفيس المونطونونس فيه ايضا الناس مكلفين باصلاح لي ماشين، يعني كيبدلو لي كوروا ولا كيلوبريفيو لي شين ديال لي ماشين، ولا كيزيتو لي سيلاندر بحال هكا. هذا هو مهام ديال سيرفيس ديال المونطونونس هو الإصلاح. ولديه مهمة الوقوف على ضمان الإنتاج. أما بالنسبة للمغازان في لونتربريز كاين دو مغازان هي واحد السيرفيس ديال لو ستوكاج في الاندستري الفارماسيوتيك. كاين لو ستوكاج، كاين المغازان دو ماتيير بروميير ملي كتجي لينا لا ماتيير بروميير من لو فورنيسور les magasiniers de matières premières. يعني ils reçoivent les matières, ils le stockent, ils le vérifient, ils font la vérification et ils stockent les matières nécessaires pour la fabrication. Et le service de magasin produits finis، يعني لي برودوي المنتجة في الشركة كتستوكا في مغازان دو برودوي فيني افون لا ليفريزون، يعني قبل ما نبعثوها للمارشي باش تباع. يعني قبل ما نبعثوها للمارشي باش تباع انها كدار ليها واحد تيست دو كونفورميتي. si les conforme on l'envoie vers le marché, sinon il se détruit sous forme de déchets pharmaceutiques.
أما بالنسبة للميترولوجي لو سيرفيس دو مترولوجي، المهام ديالهم أنهم يديرو لا كاليفيكاسيون كاليبراسيون. كاليبراسيون يعني المعنى ديال كاليفيكاسيون كاليبراسيون أن لا ماشين ولا لي زاباراي اللي حنا غنخدمو بيهم خص يكونو مكلفين، يعني كيعطيو لي ريزولطا اكزاكت دو لا ميزور، il donne les résultats exacts de la mesure. C'est ça la notion. Et le service de logistique يعني مكلف بكل ما هو transport، envoyer le produit fini vers le marché ou bien recevoir des matières premières de marché extérieur. كنشكركم لي زامي. يعني هذا التعريف كامل ولا التعريف ديال الشركة هي أنا قدمت لكم للناس اللي هما مقبلين على العمل في لي زاندستري ولا الشركات، والراغبين في مثلا اللي بغا يديرو شي ستاج، مثلا ستاج في الشركة ولا شي حاجة، أن هذا الفيديو هذا غيكون مفيد يعني يدي بريالابل، يعني واحد المفهوم سابق قبل ما ندخل لو سيرفيس ولا قبل ما ندخل لي سيرفيس ديال لونتربريز. ميرسي بوكو لي زامي.